كانوا يبيعوا فيهم ب 16، كيما هادم كانوا يبيعوا فيهم ب 16، كانوا يبيعوا فيهم ب 16، هاو شريناها معانا ونعاودوا بهم في السوق بكل، نبيعوا فيهم درك ب 14 ونص، 14 و400. اللي خلاه رجع 14؟ راي الحوايج تاع رومانيا دي اللي جات وتاع لك الخرفانه جات وما كانش حد الساعه، راه وصل المال، الناس كاينه، الرزق الرزق راه فوق بعضها. واحد ما يشري. واحد ما يشري، ماذا بينا يدخل الخروف تاع رومانيا، خليه يريب السوق، خلي ماذا بينا نبيعه ب 10 ملايين. هذا المواطن درك يخلص 4 ملايين، قداه يديه هذا المواطن؟ يديه ب 4 ملايين. يدي تاع رومانيا. يدي تاع رومانيا خير. هذا ب 14 مليون، هذا 14 مليون كي راح يشريه هذا ب 14 مليون يقعد يقصب فض الصوار. يعني مبادرة الرئيس مليحة. تبون ملاحة، تبون وديما تاع الرايس وما في عوج سوق واحد منها مانا. ماذا بينا ديما السوق يطيح، خلي ما الصحراء يطيح، ماذا بينا في الصحراء يطيح ولا هنا العواد السوق والزواري وتكون الرقابة. وانا واحد من الناس ماذا بيا نشري ب 7 ملايين نبيعه ب 7 ملايين و200، هذا ما هوش 14، باه نكذب على روحي ما هوش 14، راي السومه ما هيش 14. شفتوا 8 العام اللي فات. شحال بعت الكبش اليوم؟ السوق لا، قاعدين نبيعوا، نحاولوا نزيدوا نحاولوا transport وما كانش البيع، البيع ما كانش. تحية تاع الخرفان تاع رومانيا، ماذا بينا مبادرة واحدة اخرى تجي وتجي اكثر من نكا. هاي المبادرة دي. المبادرة تجي. هيا شا. هذا قداش هذه هون؟ لاني قلت لك شريتهم ب 14، نبيع فيهم ب 14 ونص، نبيعوا فيهم 14 و300. يقول له. نحضروا على شري يا بابا، انا نحكي على عواد شري وقال لك باع. السوق، انا ما قلتش تيعي، انا نحكي عواد هو قال لك بعت وصايتي الفايدة، تسمى يقدر يساعدك في هذا. قال لك اني بعت كامي وربي يبارك فضيته، يقدر يساعدك في هذا. شحال يساعدك؟ 12 هذا قال. ربي يرزقنا ويرزقك. خلاها ب 12. ربي يرزقنا ويرزقك، ماذا بينا ربي يرزقنا ويرزقك. كي نلقي انا تاع 100,000 و200,000 معاك ولا ما نسيبكش، ربي يرزقنا. وديما تحيا عمنا تبون ودخلنا لك باش رومانيا، خلي باه يريب السوق.